العام 2017 الأزمة الخليجية تشتد ويشتعل أوارها. السعودية والإمارات والبحرين ومصر تقاطع قطر. المنطقة على كف عفريت، ودول الخليج العربي على شفا حرب. تحت جنح الظلام، وزير الدفاع القطري خالد بن محمد العطية يطير إلى واشنطن. المهمة حساسة ويجب أن تنجز دون أي تأخير. على العطية رمي 12 مليار دولار على طاولة شركة بوينغ والاتفاق مع الأمريكان، والمطلوب 36 طائرة مقاتلة من أفضل ما توصلت له الماكينة العسكرية الأمريكية. عام مر، وتحديداً بداية أغسطس من عام 2018، العطية يطير مجدداً إلى أمريكا نحو مصنع شركة بوينغ ليتم إعلان الخبر بتدشين مشروع خط الإنتاج لطائرات F-15QA لصالح القوات الجوية الأميرية القطرية، لكن باسم اختارته قطر: أبابيل، لتزيد الرعب المحيط بالطائرة. وبعد سنة بالتمام والكمال، عادت قطر لتدفع 500 مليون دولار لشركة بوينغ، وهذه المرة لتوفير طاقم الطائرة والتدريب على الصيانة للموظفين القطريين، إلى جانب تشغيل بوينغ مركزاً لتدريب الأطقم الجوية والصيانة للقوة الجوية القطرية في قاعدة الأعداد الجوية في قطر حتى عام 2024، مع توفير قطع الغيار والدعم اللوجستي داخل قطر بمجرد تسليم الطائرات. وما أن حل أغسطس من عام 2021 حتى كانت قطر تتسلم طائراتها أبابيل خلال احتفالية في الولايات المتحدة الأمريكية بحضور وزير الدفاع العطية، قبل أن تخرج وكالة الأنباء القطرية قناة Q&A لتقول: أبابيل منحتنا التفوق الجوي في منطقة الخليج بالكامل، بينما أسمتها وسائل إعلام أخرى بحارسات السماء. ومن المقرر أن تصل الدفعة الأولى من مقاتلات أبابيل إلى قطر في وقت لاحق من هذا العام، بعد الانتهاء من التدريب الأولي للأطقم الجوية في الولايات المتحدة. فما هي طائرات أبابيل المصنعة بأياد أمريكية ومليارات قطر؟ ولماذا تعد أهم طائرات الجيل القادم للمقاتلات الحربية في السماء؟ أبابيل جحيم السماء، الأكثر تطوراً، الأسرع، الأكبر مدى، الأعلى حمولة. هكذا تتحدث قطر عن طائراتها أبابيل الجديدة، كون كل طائرة منها تقلع بحوالي 30,000 رطل من الذخائر، وتصل إلى سقف أقصى يبلغ حوالي 70,000 قدم. وقد زودتها بوينغ بتقنيات جديدة تدخل لأول مرة، جعلت من أبابيل قفزة تحولية لمقاتلات F-15، مثل ضوابط أنظمة الرحلة الإلكترونية وقمرة القيادة الرقمية الزجاجية بالكامل، وأجهزة الاستشعار الحديثة، وتقنية الرادار المطورة، وقدرات الحرب الإلكترونية المدعومة بالهندسة الرقمية والتصنيع المتقدم. وقد صممت طائرات الأبابيل القطرية F-15 لتعطي تفوقاً جوياً فوق أرض المعركة عبر حمل أحدث الأسلحة المتطورة. ورغم أن طائرة أبابيل تشبه طراز F-15SA Advanced Eagle السعودية بتضمنها رادار AESA-3 وأنظمة التحكم في الطيران، لجانب 11 محطة أسلحة تحت الجناح، ستتمكن F-15QA أبابيل من حمل 16 صاروخاً دقيق التوجيه، تتضمن صاروخ ASM-135 المضاد للأقمار الصناعية، وصاروخ AIM-120C7 أمرام بعيد المدى، إضافة لصاروخ AIM-9X سايدويندر قصير المدى، وصاروخ AGM المضاد للرادارات، وصاروخ AGM-84 بلاك 2 هاربون المضاد للسفن، إلى جانب قنابل GDAM ذخيرة الهجوم المباشر المشترك.
وصاروخ AGM 88 هارم عالي السرعة المضاد للإشعاع. ولم تكتف قطر بشراء طراز F-15QA ضمن أسطول أبابيل، بل قامت بشراء عدد من طائرة تايفون البريطانية متعددة المهام، ومجموعات مقاتلة من نوع الرافال الفرنسية، وطائرات تدريب من طراز هوك. كما عززت قطر أبابيلها بمئات الصواريخ الموجهة من مصادر متنوعة، أهمها صواريخ SY-400 الصينية التي ظهرت في احتفالات اليوم الوطني القطري. وأنت برأيك كيف ومتى قد تستخدم قطر أسطولها الجوي المرعب من أبابيل وضد أي عدو؟